خوتنا السلام عليكم، عليكم شيخ شحال المحل تاع الربا تاخذوا سلاح وجدوا فيها سلاح. دوك دخلنا تيكو في فجأة خروجي دخلنا في الروح. دوك انا في السلعة تاخذوا هادشي عبدو عندنا عبدو هذا السلعة الحمل تاع الرويبه هاي اللي خوتي premier modèle هاوليك من ال S خوتي double XL من XS من XS double XL première couleur تاعو noir. عندنا في ال vert تاعو deuxième couleur تاعو XS double XL XS double XL deuxième couleur تاعو في ال Jack Jones هذا خاوتنا. عندنا troisième couleur تاعو ال bleu nuit. ال bleu nuit من S double XL هذه يا اسماعيل من S double XL. دخلوا في quatre couleurs هادو هما quatre couleurs. هادو خدي les quatre couleurs دخلوا في الويبا ناخذ لكم فيديو على التلفزيون. السلام عليكم.